إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في قناة تعلم الكهرباء من الصفر إلى الاحتراف. لازلنا نتواصل معكم في هذه الدورة التكوينية حول لوحات التحكم لزارمار إلكتريك. كنبغي نشكر جميع الإخوة اللي كيساهموا معنا في نشر العلم وتيبارطاجيو معنا الفيديوهات وكيشاهدوا معنا بالاشتراك وكيعاونونا بالاشتراك والمشاهدة. كنبغي نشكركم جميعا داخل المغرب وخارج المغرب، بالإضافة إلى تحية كبيرة للإخوة الجزائريين اللي كيدعمونا بكثرة. تحياتي لكم من قلب الخالص. ولهذا أرجو منكم جميعا إخوة اللي كيدعمونا داخل المغرب وخارج المغرب، بغينا هاد القناة نطلعوها، يعني بغينا نزيدوا بها القدام إن شاء الله، باش جميع هاد الفيديوهات اللي تنقوموا بها نظرية نحولوها لأرض الواقع ونديروها براتيكمون إن شاء الله. ولهذا كنطلب منكم جميعا باش تدعمونا بالاشتراك ديالكم ولي زابوني ديالكم والمشاهدة الفيديوهات من الاول حتى الاخر، باش حتى المجهود ديالنا ما يمشيش هباء منثورا، لحقاش الفيديو تيكلف واحد الطاقه وواحد الوقت وواحد المجهود وواحد النقود اللي كتخسر عليه، يعني باش تنزل الفيديوهات باش ما يكونش هذاك المجهود ديالنا حنا باطله. ساهموا معنا باش تطلعوا معنا القناه ان شاء الله وننشروا لكم المزيد. وإحنا دائما تحت الطلبات ديالكم، أي طلبات اللي كتحطوا عليها في التعاليق، الأسئلة اللي ما فهمتوهاش أو لا أي حاجة كتحطوا عليها في التعاليق ولا في صفحة الفيسبوك، كنحاول نشرحها إن شاء الله. ولهذا ما تنساوش تعاونوا معنا وتشاركوا معنا لي فيديوهات وتشوفوا فيديوهات المشاهدة ديال الفيديو من الأول حتى الآخر. جزاكم الله خيرا. نبداو إن شاء الله الحصة ديال اليوم. ديماراج à deux sens de rotation. ديماراج ديال لي موتور دوبل سونس دو روتاسيون. باغ اكزومبل فين كنستعملوه؟ مصعد اسانسور الكتريك، يعني كيطلع وكيهبط. دوبل سونس دو روتاسيون، بوابة الكتريك، يعني واحد الباب كبير ديال واحد الفيلا تيتفتح وكيتسد اوتوماتيك. يعني ان فوا انايا نجي بالطوموبيل ديالي بلا فواتير قدام الباب، نقدر غير بلي كابتور ان فوا نجي انا قدام الباب كيتفتح الكتريك بوحدو. ملي كيتفتح ان فوا انا كندخل كيتسد راسو. يعني موتور ادوبل سونس دو روتاسيون. ديماراج اللي مستعمل فيه ديماراج ادوبل سونس دو روتاسيون. الو نشرحوا الشيما ديال الكوموند والشيما ديال البويسونس. الشيما ديال الكوموند كما كتلاحظوا رولي تيرميك ضروري، لا بروتيكسيون. هنايا بوطون بوسوار اري، بوطون بوسوار مارش افون يعني دوبل سونس، بوطون بوسوار مارش اري، كونتاكتور الاولاني كا ام 1 كا ام 2. بالاضافه هذا هو كا ام 2 يعني ديال كا ام 2. هادو هنا الكا ام 1 يعني نسبة الكا ام 2 والكا ام 1 نسبة الى الكا ام 1. بمعنى هادو لي بلوك اوكسيليير، يعني هاد الكا ام 1 خدينا واحد الكونتاكت مسدود راه ليي مع هاد الكونتاكتور، يعني كيسق فوق الكونتاكتور. هنا البلوك اوكسيليير تيكون لاصق فوق الكونتاكتور. هذا هو خديناه ديال الكونتاكتور الاولاني اللي لاصق في الكونتاكتور الاولاني. والكا ام 2 هنايا علاش ناخذو نسبة على هاد الكونتاكتور؟ لحقاش لاصق فوقو، يعني ليي هاد البلوك اوكسيليير لاصق فوق الكونتاكتور، يعني تناخذوه نسبة الى الكونتاكتور. هنايا نحاولوا نخدموا هاد الديماراج ديال الكوموند، يعني غنكليكي على البوطون بوسوار ديال مارش افون. ملي غنكليكي عليه هاد الكونتاكت خديناه مسدود، غتخدم ليا هاد البوبين. ملي غاتاكسيتي هاد البوبين شنو غدير؟ غتفتح ليا هاد الكونتاكت، اللي معاها كما شرحنا. اي بوبين ملي تاكسيتا لي كونتاكت اللي فيها مفتوحين كيتسدوا واللي مسدودين كيتفتحوا، يعني تيوقع العكس. ملي غتخدم ليا هاد البوبين هنا هاد الكونتاكت غيتفتح خدام ليا في سونس افون. الا جيت انايا وبغا نخدمو في سونس اريال ما يمكنش يخدم ليا. علاش كنديرو بالضبط هاد الفروياج حمايه للموتور الكتريك باش ما يتحرقش. الا كنت خدام انا في سونس افون حيت هاد الفروياج ما كاينش وجيت للسونس افون
اريير غيخدم ليا الموتور، ولكن شنو غيدير؟ غيتحرق ليا الموتور. يعني هو خدام في واحد السونس وبلا ما ندير ليه لاري غنخدمو في السونس الثاني، يعني غيتحرق ليا الموتور الكتريك. هذا هو الدور ديال الفروياج. هذا الفروياج اللي درنا هنايا، هذا البلوك اوكسيليير والبلوك اوكسيليير الثاني، يعني ما غنكليكي على السونس افون يخدم ليا، ما يمكنش ليا انني ندير سونس اريير حتى ندير لاري، يعني تنسكت هذاك الموتور وعاد نقدر نخدمو في السونس اريير. على هذا الشكل هذه غتكون مسدوده، اين فوا غتاكسيتي هاد البوبين غتفتح لي هاد الكونتاكت هنايا على هاد الشكل، غتفتح لي هاد الكونتاكت ويخدم لي الموتور في السونس اريير على هاد الشكل. هذا هو الفروياج علاش كنديروه، وهو حمايه هاد الموتور من التلف. ندوزو هنايا للشيما ديال البويسونس. الشيما ديال البويسونس كما كتلاحظوا هنايا ديجونكتور مانيتو تيرميك كا ام ان اللي شفنا تما، وهنا كا ام 2 هنا رولي تيرميك، وهنا الموتور الكتريك. الوغ كيف ما قلنا الفروياج هو هذا الفروياج، يعني ملي كتخدم ليا الا خدم ليا الكا ام 1 ما يخدمش ليا الكا ام 2، ولا خدم ليا الكا ام 2 ما يخدمش ليا الكا ام 1. يعني واحد هو اللي خاص يكون خدام. كما كتلاحظوا هنايا 3 ديال لي فاز ريزو الكتريك ديجونكتور مانيتو تيرميك. هنايا كيما كتشوفوا من لونطري من السورتي ديال الديجونكتور شحال خارج من كابل؟ خارجين 6، يعني 3 غادي للكا ام 1 و3 غادي للكا ام 2. غنشرحوه هنايا في الشيما ديال الكابلاج باش تحاولوا تفهموها، باش اي واحد واخا يكون غير مبتدئ يحاول يفهمنا علاش كنتكلموا. وفي الكابلاج تجي ساهله. ناخذوا عليه الشكل دو كونتاكتور، يعني الكونتاكت 1 و 2 على هذا الشكل. كما كنشوفوا الكونتاكت الاولاني اللي مع الكونتاكت مع رولي تيرميك على هذا الشكل، هذا هو رولي تيرميك. ومن رولي تيرميك غادي نخرجوا للموتور، الموتور الكتريك تريفازي على هذا الشكل. هذا رولي تيرميك، هذه كا ام 1 كا ام 2 تا هو على هذا الشكل. هذا الكا ام 2 هادو لي بورن 3 فاز ديال لونطري و 3 فاز ديال لي سورتي، هما هادو. هنايا عاوتاني لونطري وهنا السورتي. هنا كنتكلمو غير على البويسونس، اما الكوموند راه 13 14 والA 1 والA 2 باش ما نساوهاش. هنايا هادي الA 1 هادي الA 2 هادي الA 1 وهادي الA 2 هادو ديال الكوموند. رولي تيرميك 95 96 باش تبقاو عاقلين عليهم على هاد الشكل. هنايا 13 14 ديال هاد الكونتاكت، وهنايا هاد المنتير ديال الكونتاكتور الثاني، هادوك ديال الكوموند. هنايا كنشرحو البويسونس بوحدو، يعني الكابلاج ديال البويسونس. الكوموند راه ساهل، ولكن نحاولو نشرحو هاد الفروياج اللي ما فهمش نحاولو نوضحوه. قلنا هنا الكا ام 1 هنايا رولي تيرميك، هنايا الكا ام 2 كا ام 2. الوغ غنشرحو هاد البارتي هنايا، يعني هاد لي كابل هنايا كيفاش مشانتين. هنايا 3 فاز على هاد الشكل اللي جايين من ديجونكتور مانيتو تيرميك. هنايا ال 1 ال 2 ال 3. كما كتشوفوا 6 ديال لي كابل، 3 داخلين لكا ام 1 و3 غادي لكا ام 2 على هاد الشكل. هنايا الان 2 3. غنبداو بالاخراني هو 3 على هاد الشكل. 3 غيمشي ل 3، 2 غيمشي ل 2 على هاد الشكل، والان غيمشي للان على هاد الشكل. الان غادي الان 2 غادي ل 2 و 3 غادي ل 3. الوغ السورتي ديال كا ام 2 السورتي ديال كا ام 1 راه الان
غادي مع الأ، دو غادي مع الدو، والطروا غادي مع الطروا. الكا ان دو العكس، يعني دوبل سونس. دوبل سونس بمعنى نقدر انا كونتاكتور واحد ندير به دوبل سونس. كيفاش؟ عندنا الفاز الاولاني، الفاز الثاني، الفاز الثالث. على هاد الشكل هادو هما غيمشيو الرولي تيرميك، ومن بعد غيمشيو للموتور الكتريك على هاد الشكل. في السونس الاولاني الفاز الاولاني، الفاز الثاني، الفاز الثالث. الفاز 1 2 3. الا بغيت نقلب السونس غير من هاد، كيفاش تنقلب السونس؟ السونس الاولاني خدام ليا كل فاز بوحدو، كل فاز في المكان ديالو. الفاز الاولاني في المكان ديالو، الفاز الثاني في المكان ديالو، والفاز الثالث في المكان ديالو. الا بغيت نقلب السونس ديال هاد الموتور من لافور والاريير، اشنو غندير؟ يكفي انني نقلب دو فاز. طروا نديه للأ، والأ ندير الطروا على هاد الشكل. نقلب دو فاز غيتقلب ليا السونس ديال الموتور. هنايا كيف ما كتلاحظوا، هنا الأ هو هذا، الأ فين مشى ليا للطروا، الدو بقى في الدو، والطروا مشى للأ. يعني في الصورتي ديال الكونتاكتور الثاني مع الاولاني تقلب ليا السونس، يعني قلبت السونس ديال لي فاز، قلبت السونس ديال لي فاز. هنايا هذا هو الاولاني درتو مع الثالث على هاد الشكل، الثاني مع الثاني على هاد الشكل، والثالث مع الاول على هاد الشكل. هنايا قلبت لي فاز، قلبت الأ هو هذا، قلبت الأ مع الطروا، قلبت الأ مع الطروا. علاش؟ باش تقلب ليا السونس ديال الموتور. هذا السونس الاولاني غيخدم من هنايا، هذا السونس افون، وهذا السونس اريير. ملي غيخدم ليا ملي غيكون خدام ليا الكونتاكتور الاولاني اللي مع الرولي تيرميك مع الموتور يكون السونس افون، وملي غيخدم ليا الكونتاكتور الثاني السونس اريير، يعني هنايا السورتي ديالو لي فاز مقلوبين. وهكذا كنحصلوا على دو سونس في ان موتور الكتريك، يعني السونس الاولاني والسونس الثاني. دي جونكتور ماريتو تيرميك، طروا ديال لي فاز. هنايا الكونتاكتور الاولاني، ملي كيخدم ليا الكونتاكتور الاولاني تيكون اكسيتي، وهذا السونس افون. ملي كيحصل الفروياج كيتفتح الكونتاكتور الاولاني وكنخدم الكونتاكتور الثاني، يعني كيخدم من هنايا وكيدوز، يعني كيخدم ليا سونس اريير. وهكذا كنكون حصلت على دو سونس، يعني سونس اري وسونس اريير. هذا هو علاش سميناه ديماراج ا دوبل سونس دو روتاسيون. دوبل سونس دو روتاسيون يعني يفيدو سونس افون وسونس اريير. علاش كنديروا هذا الفروياج؟ حفاظا على سلامه هذا الموتور الكتريك من التلف، باش ما يوقعش فيه واحد التلف اولا يتحرقوا له البوبين ديالو. وهكذا نكونوا قدرنا سالينا الفيديو ان شاء الله. اللي ما فهمش شي حاجه في الشيما ديال الكوموند اولا الشيما ديال البويسونس اولا ديال الكابلاج، هذه ديال الكابلاج طلبوها بزاف ديال الاخوان. واخا درت الشيما ديال البويسونس كاين اللي ما غاديش يفهم هاد البارتي هنا ما بين الكونتاكتور الان ودو هاد الفروياج ما غيعرفش كيفاش يستعملها. هنايا درت هاد الشيما ديال الكابلاج حقاش طلبوها بزاف ديال الاخوان، باش واخا يكون غير مبتدئ يعرف يرياليزي في المونتاج عبر لوحات التحكم. ما تنساوش كما قلت لكم دعمونا عبر القناه ان شاء الله باش نزيدوا بها القدام ونحاولوا هاد لي مونتاج كاملين اللي كنديروهم نظريه نحولوها للتطبيق ان شاء الله بحول الله. والى هنا تنتهي هذه الحصه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.